اول ابيسود في انتايتل شات. انا عمر واللي هناك ده رامي، والنهارده معانا جيست هوست فيلو. بجد احنا مبسوطين جدا جدا معانا فيلو. هنقرا النهارده ستوريز حلوه جدا، مش سبايسي قوي بصراحه. كان نفسنا تبقى سبايسي بس الاكونت بابليك. هنعمل اكونت تاني. هنشوف الموضوع ده. عايزين نشوف الهوت تيكس بتاعت فيلو على الستوريز دي، وان شاء الله تتبسطوا. هتنبسط. احنا اول ممكن ندي انترودكشن سريعه كده على مين هذا الشاب. ماشي. احنا اللي هندي الانترودكشن ولا الشاب؟ ممكن الشاب يدي introduction. ممكن انت تدي انترودكشن. انت بتحب الناس تتكلم عنك. حبيبنا مستر فيلو. ماشي معانا اللواء اركان حرب. فيلو كتير عماد. اللواء رامي. بالظبط. لا بجد مكالماتنا ورامي بقت كلها اصلا، انت عارف مكالماتنا ورامي كلها كده. طب انا مكالمات اللي هتسمعها هيزهق مننا يعني. هو كلمت الو بيكلم له الو اخبار حضرتك ايه، اللي هو فيلو عامل ايه، اللي هو باشا، اللي هو العطار، اللي هو سلام. لا كلمات اللي ورامي بجد هو مثلا مكالمه 5 دقيقتين انترو بتاعت اللي انت بتتكلم حاجه، ودقيقتين بنقفل و30 ثانيه معلومه. هو الكلام بقى نفسه. عايز احكي لكم قصه، حاجه لايت كده نبدا بيها ونعرف راي كل حد فيكم شايفين ايه يعني عن القصه دي. انا عموما انا قريتها بالانجلش فهترجم ونشوف مع بعض. هو التايتل كان بيقول am I the asshole. انا عايز عشان اترجمها بالعربي، هل انا شخص وحش؟ ترجمه MBC. هل انا شخص سيء عشان رفعت قضيه على ابويا وامي بطلب منهم فلوس الجامعه. رفع عليهم قضيه؟ اوف. برضو قبل ما اقول يعني الكالتشر في امريكا بشكل عام هي انه لا، انت ابوك وامك بيخلوك تخش الجامعه يخش المدرسه لحد هاي سكول، يدفعوا مصاريفك، واصلا مدرسه رخيصه قوي هناك. ايوه. وانت في الجامعه تخش، اتقبلت كتر خير ربنا، ممكن تتقبل في سكولرشيب، ما اتقبلتش بتمضي على نفسك ستودنت لونز، بعد ما تتخرج تشتغل بتدفع. تمام. لا والستودنت لونز بتبقى مبلغ. بتبقى بس بتتقسم على شغل حلو يعني، ما حدش بيشتكي منها. لا بيشتكوا منها جدا. غاليه جدا. انا عارف انها غاليه جدا، بس انا قصدي ان يعني هي في ناس بتتجوز وبتخلف ولسه بتدفع في الستودنت لونز. بس انا قصدي بتبقى بارت من السالري ثابت معروف يعني، مش في شركات اكشن هناك كويسه جدا تقول لك هندفع لك الستودنت لونز بتاعتك. بس روشه قوي. انت هنا في الشركه دي ليه؟ عشان الستودنت لونز. المهم عايز احكي لكم القصه دي ريليتد قوي لموضوع الستودنت لونز. واحده بتقول انا ماي جريت انت، اللي هي يعني مش خالتي، لا جدتها. ماي جريت انت اللي هي جدة او خالتها الجده يعني. تمام. اخت جدتها مثلا، المهم حد قديم يعني قوي في العيله. عمل سيفنجز اكاونتس، حسابات بنكيه بتحوش فيها فلوس سيمبلي عشان تدخل كل بنات عيلتها الجامعه على حسابها. اوكي تمام. هي بتقول ان هي دخلت الجامعه في انجلترا، وتعرفت على جوزها هناك، وسافروا مع بعض امريكا، واشتغلت شغل كويس جدا جدا جدا. وبسبب الكالتشر بتاعت البلد اللي العيله دي جايه منها، ما كانوش بيركزوا قوي في تعليم البنات، فهي زي اخدته عهد على نفسها عشان هي قدرت تخش الجامعه انها هتدخل كل بنات عيلتها الجامعه وتدفع فلوس. المهم في حياتها دخلت كل بنات العيله الجامعه بفلوسها. حلو. وكان مش احفادها، اولاد احفادها كانوا خلاص عايشين وعلى دخول الجامعه، وخلاص هي عارفه انها مش هتلحق الولاد دول، فشي سيت اب سيفنجز اكاونتس وحطت فيها فلوس للبنات اللي فاضلين دول. جميل. المهم في بنت فيهم اخدت الفلوس اللي في حسابها وصرفتها خلاص. يعني هي ما كانتش قوي هتخش الجامعه، بس خلاص الفلوس بتاعتها صرفتها. المهم البنت التانية لما جت خلاص تخش الجامعه، عايزه تدفع بقى حاجات الجامعه بتاعتها، وهي عارفه ان هير جريت انت سايبه لها الفلوس دي كلها. لقت فاضل في الحساب $16,000 بس.
هو موست بروبلي كان في الحساب ده انا يعني انا ممكن احط اسامبشن يعني حوالي $200,000 مثلا. ايوه ف 1 2 3 4 بتسال اهلها بابا ماما الفلوس فين؟ لا فاكره فرح اخوكي اللي هو كان غالي فشخ ده اللي عزمنا فيه 300 حد؟ ده كان من البنك اكاونت بتاعك. استني يا امال. البنت طبعا جالها هم ليهم شوك. اكسس يعني على طبعا عشان هم كانوا الجارديان، اوكي. فهي كانت اندر ايج، فاكيد اهلها هم اللي كانوا جارديان على الحساب وليهم اكسس للحساب ده. المهم البنت رفعت قضيه على اهلها ان هم يرجعوا لها الفلوس دي عشان سيمبلي فلوسها حرفيا وهم صرفوها. واخوها بقى اللي هو اتعمل له الفرح الجامد ده قال لها طيب انا هدفع لك انا الفلوس دي تمام، بس يعني دروب ذا لو سوت على اهلك. فقالت له طيب انا وانت نكتب عقد ان انت هتدفع لي انت فلوس الجامعه خلاص، انا هم جانا دروب ذا لو سوت. فقال لها يعني انت مش واثقه في اخوكي؟ عايز اخوكي يمضي عقد ومش عارف ايه. فبس هي بتسال الناس يعني am I the asshole for making this lawsuit يعني، او ان انا عايز اخلي اخويا يمضي عقد معايا على موضوع الفلوس ده. اوف بس اوف. جست. فلازم انت اللي تقول الاول. اول حاجه لازم تقول يعني اسول ولا مش اسول، هل هو الشخص ده فعلا سيء ولا لا، والابوريت بقى. مش اسود يعني كده طبعا اسود. لا انت مش بتتكلم على البنت لا مش هي محط لها فلوس يعني. بص الموضوع ما كانش يكبر اللي هو هنرفع قضيه او كده، بس لا يعني ما ينفعش الموضوع يعدي. فاهم كده في قفش، بس انت ترفع قضيه على اهلك ما انت برضو مش عارف الدنيا ماشيه ازاي هنا يعني. هي واهلها مش عارف الدنيا ماشيه ازاي، فالموضوع ممكن يعني هي رفعت قضيه ليه؟ ما اكيد عايزه الفلوس. لا مفيش. ايوه يعني عارف اكيد الموضوع ما مشيش اللي هو اوكي هنديها لك على مثلا كذا، ممكن ناجل الدخول الجامعه مثلا سنه 2 نبقى بس ترفع قضيه او كذا. ما اكيد اتقال اللي هو ده اللي عندي، فده اللي عندي ده اللي أيوة. عندي فاهم. خلاص. بس في الاول والاخر هم مش obliged ان هم يدفعوا فاهم. لا كان كل الناس تاخد ستودنت لونز. ايوه لكن- دي فلوسي انتوا خدتوا فلوسي عملتوا بيها حاجه بعيدا عن الستودنت لون، بعيدا عن الجامعه، مش داخل بيهم جامعه، فاهم مش داخل بيهم جامعه. فاهم. انا معايا فلوس، انتوا خدتوا مني فلوسي، عايزه فلوسي. مش قضيه يعني انا ضد، مش قضية بس. انا ضد قضيه ماشي، ضد قضيه. وحته هي واخوها كتبوا عقد مش عارف، نحس ان هي لوست تراست مع اهلها كده كده. لا ولو وصلت لها نرفع قضيه فهتوصل على اخوها ان تعالى نكتب حاجه. هي مظلومه 100%. مش درجه قضيه معاك، مش درجه قضيه، مش درجة قضية معاك. بالظبط. بس هتعمل ايه برضه؟ يعني ايه الاكشن؟ ايه يعني رايك تعمل ايه؟ انا لو مكانها بصراحه الجت اوفر يعني اللي هو كل الناس بتبتدي وذ زيرو ستودنت لونز، انا بادئه معايا $16,000. بس تخلي بالك ان كومباريزون بعيلتها كلها، فاهم. هي واحده اوت اوف. انت بتتكلم من كانت الاحفاد الاحفاد انت بتتكلم ممكن دي واحده اوت اوف يا 30 انت بتتكلم او اكتر سكيل يوصل. وحش بصراحه. جيلها قد ايه يعتبر يعني 30 اللي هي صرفت عليهم. لا يعني يعني سيبك صرفت على اللي فوقيهم، بس انا بتكلم جيلها هي البنت دي هم الجنريشن ده اصلا انت بتتكلم 30 بنت. فهي لوحدها اللي هتبقى على ستودنت لون، هي لوحدها اللي هتبقى يعني برضه فاهم هي فكره وحشه. واختها اخذت الفلوس صرفتها على نفسها بس ماشي. فهي بالظبط اختها هتلاقيها انبسطت وعملت وسوت وعوضت دوت، والتاني اتعمل له فرح ويعني كده دخل الجامعه. ايوه واكيد بفلوس خلاص تمام اسامبشن يعني. فاهم. واتعمل له بفلوسها فرح وكل حاجه. وهي فلا ما اظنش جت اوفر التحل. بتقول لي جت اوفر الموضوع. طب وات دو يو ثينك؟ هي كده مظلومه، بس في نفس الوقت اسهل. فاهم يعني مش عارف مش عارف مش هرفع قضيه عليهم يعني. انت عارف ان في فوت اصلا على ريدت جامد قوي everyone sucks ده فوت يعني، في asshole not the asshole وفي everyone sucks. حلو everyone sucks. لو ده اوبشن الصراحه ده everyone sucks. انا شايف يعني not the asshole بصراحه، لانه
لو اتلتوا ان انت ترفع ده اكيد ده ما كانش اول اوبشن. ما انا ده اللي بقوله، ده هو أكيد وصلوا ما كانش أول لهنا، option. وصلوا. بس كمان برضو في امريكا الدنيا، احنا عندنا هنا الدنيا ورم قوي. بوندنج الاهل هناك يعني. مش كده. مفيش البوند اهل خالص. انا جاس بعد يعني جامعه هم بتسافر اصلا، ممكن تكون قبل حتى الجامعه انت من اول 17 كده انت مش لا، او اللي هو خلاص هي قصدي ان هي بتسافر بتموف اوت وما بترجعش. يعني مفيش اوبشن ان انا راجع البيت قوي. يعني اللي بيبقى مثلا عنده 21 سنه قاعد مع اهله هناك في البيت، اللي هو في حاجه he's looked at من الكوميونتي you are a failure. بس وزادت انت برضو بتفكر اللي هو باهلنا احنا دلوقتي لو انا هرفع قضيه على اهلي، لا طبعا. فاهم بس هناك لا هناك عادي في اهل كتير قوي بيرفعوا قضيه على اولادهم يعني عشان يموف اوت. اوف يعني يروح كورت جوري مش عارف اسهل قوي ايه. برضه. انا ابني ما بيشتغلش، قاعد في البيت عنده 21 سنه. اوف كتير قوي في البوكر. طيب فان سيجمنت فيلو، انت بتشتغل ايه؟ احنا هنا فان سيجمنت ماشي. انا بشتغل عندنا فاميلي بيزنس، اوكي مصنع جزم. تحفه. انت بتتفاجئ انا لو عندك مصنع جزم؟ هو مش مصدق. رامي عارفني، رامي وعمر عارفيني من امتى. شوز دو يو بروديوس؟ يعني كل انواع، بس مينلي حاليا سيفتي شوز. اوكي واو. بس ده حلو قوي. عمر شغال انت شغال ايه؟ انا شغال حاجات كتير قوي بصراحه. فاهم انا عايز ابقى مش شغال كرنتلي انا مذيع بودكاست، تيوتر تيتشر ديفلوبر، وباخد على قفايا بارت تايم باخد على قفايا. طيب نقرا ستوري جديده من رامي. ماشي. معايا قصه فيميل عندها 26 سنه. باي ذا واي القصه دي جايه من كايرو كونفيشنز. ف ماشي. هي بتقول بريس فور امباكت. لا والله قصه لطيفه كيوت. هي بتقول كنت عايشه في منطقه شعبيه شويه، ومن زمان نفسي ننقل منها، وكنا بالفعل بندور لحد ما نقلنا مكان كويس جدا مريح ونضيف. وقدرت حتى لما عشت في مكان كويس اني قدرت اطور من نفسي ومن شغلي فيه. بس المشكله اني فعلا بقيت شايفه مكان شقتنا القديم وحش قوي مما كنت شايفاه قبل كده، ومش راضي عنه تماما. وكل ما يتقدم لي عريس او حد يعرفني يكون من هناك اللي هو مكاني القديم، مع اني نقله هنا بقالي 5 سنين بس، كل معارفي او كل الصدف بيبقى حد شقته هناك سواء كويس او مناسب او مش مناسب. الفكره اني بجد مش متقبله ابدا ارجع طبقه تاني لورا بعد ما طلعت لقدام، وفي نفس الوقت خايفه قوي اني ما اتجوزش لمجرد رفضي اني مش عايزه ارجع تاني. مش عارفه انا غلط ولا صح، ومش عارفه بكتب ليه كده دلوقتي. بس الموضوع المكان اللي كنت عايشه فيه اني ممكن ارجع له تاني بجد مسبب لي خنقه مش طبيعيه. حتى لما حاولت اضغط على نفسي ووافق في مره، كان باين في تصرفاتي اني مش متقبله ده، وما عرفتش اكمل. انا حاسه اني تعبت قوي من مجرد التفكير. انا عندي سؤال، ازاي كل اللي بيتقدموا لها من نفس المنطقه؟ مش فاهم. شبرا دوله، فاهم؟ ايه المنطقه دي؟ منطقه ولاده. لا معرفه وقاعدين كلهم في نفس العماره، كلهم عايزين نفس البيت. جيرانها. هي البنت بتاعت المنطقه جامده خلاص. لا ده هي طلعت بره، بنرجعها بقى، نجوزها ونرجعها. ماشي. ثوتس. هل عندها حق ما عندهاش حق؟ بص يعني دي قصه من مصر بقى، وكالتشر مختلف. مصر بص هتختلف عشان القصه من حته مختلفه. هيروح يتكلم بقى باسلوب التونه تختلف دلوقتي. هو اصلا بداها قال من مصر. القصه دي من مصر. انت منين يا عمور؟ انا من حدائق القبه. انا I'm one of the people. الحجاز. الحجاز دوله. شيراتون. لا انت خلاص ما تقولش مساكن. انت بتحاول تلمها. مساكن شيراتون. المهم لا القصه دي من مصر جدا. خلي بالك في ناس كتير عندها القدره انها بايدها تغير السوشيال كلاس اللي هي فيه، سواء بتخرج في اماكن من السوشيال كلاس ده،
تصرف اكتر شويه من مرتبها فتحسس نفسها انها في سوشيال كلاس مختلف. بنت انا متخيل انها في سوشيال كلاس اقل وما صدقت مثلا ان ابوها قدر يضغط على نفسه شويه ويديها المكان ده. apparently هي ما راحتش هناك بشغلها من كلامها. ايوه هي قالت بعد كده ان انا بعد ما رحت عليت وبدات احسن من نفسي بالظبط. فهي زي ما انت قلت apparently هي خايفه ترجع ومحدش يشدها مثلا زي ما باباها شدها الشد ده. ايه بس هي انت بتحس ان حاسس ان هي حاشره نفسها في كونتينر فيك اصلا يعني. لو انا كنت في حته ومش عارف الدنيا كانت عامله ازاي فانا طلعت فمش عايز ارجع. ممكن تديني اكزامبل مثلا هي كانت فين وبقت فين فتحس بالفرق الكبير ده. هي كانت فين وبقت فين؟ انا حاسس الموضوع نفسي اكتر على فكره. ما هو مكان هو نفسي يعني من بولاق المهندسين هل ده اللي حصل؟ اصل ده فرق شارع يعني. ممكن يعني ما هو بيقول لك بقى المنطقه كلها عارفاها فهي كده كانت منطقه حلوه يعني. مع احترامنا لكل المناطق. مع احترامي لكل بولاق دوله. بس ايوه انا زي ما بقول لك انا حاسس ان هي فكره ان هي فيك يعني حته في كونتينر كده. طب ايش ار يو اوكي اصلا وذ ذا يعني تعالوا نتكلم ايه نسال سؤال تاني. هل انتوا اوكي مع الفاكت ان بنت تبقى في سوشيال كلاس عالي وتتجوز حد سوشيال كلاس اقل منها بكتير؟ هي اصلا يعني هو مش شرط الولد اللي عايش في شلك يبقى سوشيال كلاس اقل. قالت لك الولد مناسب بس هي المكان مفكرها بميموريز. على فكره في ناس بتبقى يعني سكرين انت قلت اللي هو بتاع انه تصرف زياده او كده. في ناس بتبقى من سوشيال كلاس عالي جدا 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 بس هم قاعدين في منطقه هم حابين المنطقه ديت او الشقه دي مثلا قديمه معاهم قوي لو احنا مش لو بقينا مليارديرات مش هنتحرك من هنا. فاهم صح. مش كده انا قصدي ان هي في حته اللي هو هي رابطه المكان بان ده عايز احكي لكم قصه سوشيال كلاس وحش ريليتد للموضوع ده. احكي لي قصه. جدو هاد بيست فريند كان جاره في العماره وكنت يعني اسمه الحاج ممدوح والراجل ده انا اعرفه كويس قوي. دايما بروح لجده الشغل في الصيدليه الراجل ده قاعد معاه. بنصلي الجمعه الراجل ده بيصلي جنبه يعني بيصلي جنبه في الجمعه مش عارف ايه. وجده لما كان بيشتغل شيفت بالليل الراجل ده كان بيخلص شغله ويروح يقعد مع جده في الصيدليه الشيفت بتاعه كله لحد 12 بالليل ويطلعوا البيت مع بعض. الراجل مخلص شغله بس. المهم الراجل عنده بقى كان عنده ولدين وبنت بقى مش فاكر كان عنده قد ايه ولاد. المهم جوزهم وقعد معاهم فتره في التجمع او اي ثينك اخد بيت في التجمع وقعد and then عدى لايك يعني عدى عمري يعني اي ثينك اخر مره كنت شفته قبل ما ينزل التجمع كان عندي 10 سنين. رجع اي ثينك من اسبوعين خلاص ولاده كلهم اتجوزوا كل واحد قاعد في حته هو خلاص قاعد لوحده. وكانت مراته ماتت خلاص قاعد لوحده في الريل. ايوه فرجع قابلته انا وماما في الصيدليه. رجع تاني وجده فين ومش عارف ايه. قال لنا انا عايز شقه في العماره تاني عشان اقعد مع جده. اوف يعني هو كل اللي هو عايزه هو خلاص خلص دنيته عايز ارجع تاني عايز شقه جنبه ويقعد معاه كل يوم تاني تحفه بس مش فارق له بقى اي حاجه من كل ده. لا الصحاب اللي هو راح والدنيا ويموت اون. خليك في حته دايما اللي هو بنفتكر ان في البعد بتاع اللي هي اول فتره. ايوه لو انت اول فتره بعد كده تتعود ونسيت. هو لا هي عدت اول فتره وتعود وحياته مشيت بس هو ما نسيش. انا عايز ارجع هنا. this comes to انه هو برضو يعني هو راجل بصراحه he's too wise to think زي البنت دي هي صغيره قوي في السن. بس انا بقول لك هو مش فارق له بقى انا قاعد في الحدايق ولا انا قاعد فين. الميموريز والفاليوز بتاعت المكان عمرها ما كانت ريليتد ل انت معاك فلوس قد ايه وانت السوشيال كلاس بتاعك ايه. لان برضو دول كلمتين مش نفس الحاجه. الفلوس مالهاش علاقه بالسوشيال كلاس قوي بس حاجتين مش فارقين له. و I think كل الناس will get to this point يعني حتى البنت دي هي يمكن بتبص على الموضوع بشكل superficial شوية بس at some point she's gonna see life the correct way يعني. انت رأيك ايه؟ لا ما رأيكم بصراحة يعني شايف ان هي حط نفسها في كونتينر اجري. بحس ان هي برضو a big part of it is trauma يعني اكيد هي she went through a lot of stuff فاهم شويه يعني ممكن لو هي it comes from trauma فقشطه ان هو مش عايز ترجع لهذا المكان ففاهم. مش عارف انا نيوترال يعني فاهم both sides I agree with both sides فمش مفيش سايد قوي ميال.
بص كده عايز انا اقول ستوري. يلا بينا. الراجل ده بيقول هل انا شخص سيء عشان رفدت موظف عندي بعد ما اهله ماتوا. ماشي. انا عايز اعرف دي كتير. انا اكسايتد. واحد بيقول انا في بي سيلز في شركة سوفت وير مشهورة. مين فيكم اللي كتب القصه؟ و حد من الموظفين اللي عندنا في السيلز ديبارتمنت، بس حد شاطر جدا جدا جدا. باباه ومامته الاتنين ماتوا في نفس اليوم في حادثة عربية. اوف. القصص دي بتبقى حزينه قوي. حزينه قوي. الولد اتدمر نفسيا. هو عنده 22 سنة. اوف ده صغير. عنده 22 سنة اتدمر نفسيا. كان بقاله معاه يعني قبل الحادثة كان بقاله 10 شهور، وهم بيقولوا انه طول ال10 شهور دول كان جامد جدا، شاطر قوي، شغله حلو قوي كمان. اكشلي مرتبه كان حوالي $90,000 بلس كوميشنز، بياخد فلوس حلوة. وكانوا بيفكروا ان هم بعد 6 شهور يعني افتر توتال اوف 16 شهر ان هم هيرقوه اصلا، لان هو كان شاطر جدا. المهم بعد الحادثة طبعا اتدمر قوي، واخد شهر paid leave حقه بصراحة يعني. ماشي. المهم لما رجع كانوا بيقولوا انه مستواه كان lacking، يعني he was severely lacking. ده بعد شهر واحد. بعد الشهر بعد ما رجع بعد من الشهر الأجازة. super unmotivated very cold. يعني الموضوع ده قعد حوالي 2-3 بعد ما رجع. كل الناس بتقول هو يعني ايوه سيء حرفيا، especially كمان سيلز انت قاعد لازم تكوميونيكيت مع الناس وانرجيتك ومش عارف ايه. المانجمنت تيم كلهم اخدوا بالهم من الموضوع ده، و قالوا ان هو على الاقل محتاج شهور وشهور عشان يرجع يكوب تاني. ويقدر تاني. هما مش هيقدروا يستنوا كل ده، فكلموه في ميتنج يوم الجمعة. هو بيقول يوم الجمعة عشان apparently يوم اجازة يعني، حتى ما استنوش لحد ما يجي الشغل. ايوه. he was very rude، شتم، قال لهم go fuck yourselves ومش عارف ايه، وخلاص فشخ الدنيا. وقعد بيقول he was very extremely rude. الراجل رجع قال لمراته انا عملت كذا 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 كذا، فمراته فشخته يعني. المدير ثانية، هو رفضه ولا لسه؟ رفضه ورجع قال لمراته. هو شتمه. هو هزق الدنيا. هو بعد كده رجع قال لمراته اللي حصل. فمراته بقى عمر بيقول لنا هزقته برضه. المدير اللي رفض اتشتم من الولد اللي رفضه ده. المدير رجع حكى لمراته. اوكي مش ومراته قالت له ايه الهبل اللي انت عملته ده، والمانجمنت تيم دول they're a bunch of asses and bricks with no hearts ومش عارف ايه. فالراجل دخل على ريدت كتب القصه دي وحكاها وبيقول للناس يا جدعان هو am I the asshole عشان انا رفدت الولد ده. عايز اكمل. الناس في الكومنتس فشخته. الناس في الكومنتس حرفيا يعني اهانه شرفه. المهم بعد كل اللي اتكتب في الكومنتس كتب ابديت على الستوري. قال يا جماعه انا يعني قال انا هقرا بالانجلش بقى. قال holy fuck this blew up by the way this got around 40k upvotes على ريدت. الرقم ده على ريدت حاجه كبيره قوي. ريدت ده حاجه very very niche society يعني. I know this was shitty of me now and I reached out to him. كلمه بقى بعد ما رفضه to see how he's holding up. He's staying at his girlfriend's place. قاعد في بيت صاحبته. She's supporting him. Apparently he lost his home. خلاص هو يعني معهوش اي حاجه. عنده 22 سنه. I offered to get my headhunter friend in touch with him. قال له طب بص انا يعني خلي حد من صحابي من اللي هم ايه بيعملوا head hunting وبيقدروا بيجيبوا للناس شغل وكده. when he's ready and he accepted. قال خلاص يعني ايه اتصالحوا. قال له طيب خلاص نشوف لك شغل. فقال له اوكي ماشي حاول تشوف لي شغل. before الابديت وافتر الابديت. before الابديت انت شايف ان هو ايه؟ انت رفدت كام واحد في المصنع فيه؟ ما برفتش يعني قليل قوي. بس هي حد كده بذمتك؟
لا يعني مثلا رفدت حد بس اللي هو يعني ممكن يكون اللي رفدتهم اللي هو بقى ناس عملت مشكله اللي هو خناقه، فاهم. حد بوظ حاجه قوي. وحتى لو حد بوظ حاجه قوي ممكن اللي هو جزء فهو يمشي، ايوه او مثلا حد بوظ حاجه كبيره فتخصم لك يومين فهو لا انا مش هتخصم لي فيمشي. فاهم. بس يعني انا هقول ان هو لا المدير غلطان وكل حاجه. يعني انا جالس هنا في قصه هقول المدير غلطان لان يعني الشركات الكبيره ديت احنا بنتكلم على يعني مرتب كبير بس هو بيبقى ولا حاجه. يعني لو اي كود سستين مرتب واحد، انا عارف ان رامي شغال معايا ورامي كويس قوي بس هو عنده ظروف، عارف ان هو مش 6 شهور بس عارف ان هو هي كام توقع على كام حاجه وهيشد ات سام بوينت قريبه حلو، او حتى نجرب بس مش من شهر نعرف سستين المرتب بعد اسبوعين. ما انا بقول لك اعرف اسستين المرتب لا خلاص امشي لي عشان كده لان هو برضو شركه كبيره وبتاع فلا ما يمشيهوش. ثاني هو قال ان هي شركه كبيره apparently من القبض. لا خلي بالك ده افريج سيلز سالري هناك. ماشي ما اعرفش هناك يعني بس لو شركه كبيره انا ده اللي بحسه. فاهم. زي انا لو مرتب واحد قليل قوي او لا ده مش افريج از اراوند 60. انا حاسس ان هي بياخد كتير فانا بتكلم 90 بلس. لا افريج 60 فانا كل اللي بتكلم فيه ان انا لو انا عندي مرتب واحد لو قليل قوي فلا انا مش يعني عادي هستحمل. بلس هو بيقولوا ان هو كان عامل قوي بقى معاهم. ايوه كنت شديد جدا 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 فانا المفروض استحملك شويه. انا اجري عامه انا شايف ان عندي كده هو رفضوا تو فاست. يعني مفيش حاجه اسمها ان انت شهر وبعد كده اسبوعين وباي باي. ما بالظبط كده تو فاست. في برسبكتيف تاني اوف ده كويستشن مارك بالنسبه لي كبير ان هل الشركه دي كبيره فنعرف نسستين السالري، هل ده فعلا في البالانس شيت بتاعنا ده رقم تافه صغير ولا ده لا احنا عندنا مثلا 2 سيلز بندفع لهم مبلغ كبير فاحنا ده بادجت. بس عارف الناس ما بتفهمش البوينت يعني انت يعني احنا تلاتة فاهمينها يمكن عشان احنا في مانجنج بوزيشنز نوعا ما وفي ناس لكن الناس كلها ايه يا عم انتوا بتعملوا انتوا بترفضوا الناس ليه؟ انت فاهم دايما الناس عندها فعشان كده تلاقي انت بتقول الكومنتس كلها هم عندهم حق بس حتى لو القصه ما كانتش كده كلهم موظفين فكله عنده الحته بتاعت انت لا حرام. بس انا من ناحيه تانية انا مش انا لو بوظت شركتي فنهرفد او في 10 بني ادمين او 15 شخص هيلوز هيز جوب انا مش قاعد بوظ عشان شخص مش هقطع عيش 15 بني ادم عشان واحد. ما هي بقى المفروض تتقدر شويه بس كده شهر او اسبوعين ده يعني تو فاست. برضه من الناحيه الثانيه ان لا لو قعد يعني كنت شايف ان لو هم شركه كبيره فيقعد اراوند 5 شهور 6 شهور لو فضل كده لا باي باي انت رايك يا عمر 6 شهور از انف. انا شايف ان هو لحق نفسه بصراحه بالابديت ده. انا شايف قبل الابديت ايه قبل الابديت بصراحه should have waited another month حتى month قليل يعني اصل بص تعالى احنا شركه. هو مش شركه لما حد بيلاك بيرفورمانس بنعمل بيرفورمانس ريفيو وبعدها بص يا صاحبي انت عندك تارجت في واحده اكسبشن. الكلام ده فاهم الكلام ده في الطبيعي. الكلام ده اللي هو عمر عادي وعمر مش مأدي في شغله فور ريزن غريبه او مثلا هو عنده مشاكل عاديه يعني في اللي هو حتى بيروح جاي مديري يقول لك تعالى واقعد معايا وهو في ايه يا عمر ده موضوع فريندلي. لكن هنا خلاص احنا كلنا عارفين في مشكله انت بتتكلم عليه مش سهل. هو مش راجل كبير هو واحد عنده عادي 21 ولا 22 سنه ما راح ده اهله. ايوه هو مين قال ان هو هيموف اون في شهور وشهور مش يمكن يموف اون في شهرين. خلاص يبقى نستنى بقى 4-5 شهور ونشوف. لا نقول له بص احنا عارفين ان حصل كذا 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 وعايزين نعمل بيرفورمانس يعني يبقى في انترفنشن اول حاجه. تمام كده لازم يبقى في انترفنشنز كتيره كل شويه نقعد نتكلم معاه ان انت مش بتأدي بحيث لما هيترفد في الاخر هيقول انا اتظلمت. لا وانت تبقى اديت فعلا فرصه ان انت عارف. بلس خلي بالك انت الكلام في الاول ان ده شخص مهم قوي في شركه وعامل اداء قوي ده واحد شايل الدنيا اوريدي انت عارف ان هو اوريدي عنده هاز ذا بوتنشال. مش كده السؤال المهم ان ده اداني الايحاء ان دي شركه صغيره وان هو اللي ماسك الدنيا. فان ده كان كويستشن مارك كبير بالنسبه لي ان وات از ذا سايز اوف الشركه على سكيل اوف فانج كومبانيز فيسبوك وكده. فلا يعني فاهم لا ده لا على فكره انت عارف ان حتى دول عندهم الحته دي يعني حتى فيسبوك. باشا ادخل على ريدت ادخل على ريدت هتلاقي سوفت وير انجينيرز بيشتغلوا لمده سنه وسنتين وبيقبضوا سالري مرعب وبيبقى زيرو كوميتس على جيتها بيعرفوا يهاك ذير واي اراوند. في كورسز بتقول لك ازاي بعد ما تجيت جوب في مايكروسوفت
ازاي تقعد ما تشتغلش وتقبض وما تترفدش. كورس كامله يفضل يعلمك ازاي تبقى باين ان انت شغال بس انت اكشلي انت قاعد انت عشان ده بوليسيز غبيه قوي، فانت لو بيعمل كذا وكذا وكذا فاش ترفضه. كاين ده غير بقى لو هنخش في الموضوع فكذا وكذا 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 هو عارف يهاكم من بره. أيوة. منظر. وفي بقى حركه اسوء، ناس بيدخلوا كذا شركه ويعملوا فيها نفس الحوار، فتبقى انت امبلويد في 5 شركات، لا ماكسيموم نفس الشخص يعني نفس الشخص 3 شركات شغال فول تايم ازاي في نفس الوقت؟ ليجلي يو كانت هي بتبقى ما انا ده قصدي يعني من تحت لتحت ومش معرف ولا شركه. اي بس لا ده فيك ايدنتيتي يعني. لا مش فيك ايدنتيتي، نفس الايدنتيتي ونفس كل حاجه، وبيبقى كل شركه مدياله لابتوب كومباني لابتوب. انا فاهم بس انت مش المفروض ان انا لو في شركه وكونتراكت انا ما ينفعش اروح ايوه هو مش شركة معرف تانية. هو مش عارف يعني في مصر في ايوه يعني النقطة لو بتاعت اتقفش وزارة العمل دي هيتسجن. لو اتقفش هيتسجن. مم. هو فاهم كده، وبس بيقبض من 3 شركات وفاتح اللابتوب 3 فاتح 3 لابتوب. شوكة كده بيشتغلش فتمام، بس انا بتكلم ان اصلا اللي انا عارفه ان انا ماضي عقد هنا. ايوه ايوه لا مش فكره ان ده لما يتعرف هو اسمها ايه اللي بيروح كل العقود وبتاع كعب العمل يعني الشهر العقاري. اللي يعني في في جهه معينه ليها هي بتعرف اوتوماتيك اصلا. ليها لو برضه ان انت بتسجل في شركه جديده بتقول لك لا ده ماضي عقد 3 سنين هنا. ما بقول ليها هاكس ان انت ان انت تختار برضو الشركه، يعني انت مش اي شركه بتعمل معاها الحوار ده. يا شركات باي ذا واي احنا عمر هو السبب ان احنا الاثنين نتخرج، يعني اعتقد انا وفيلو كنا احنا انا سبيشالي انا اخر سمستر بس، لا انا اخر سنه مش سنه، اخر سنه ونص. لا انا عمر عداني عليه عمر عداني اول 3 سنين، بعد كده جه في رابعه قال لي اللي هو عديني انت دلوقتي انا مش عارف انا مش عارف. عامه شكرا يا عمور. شكرا جدا يا يعني عمور. يعني شهادتنا بسببك. انا ما خدتش الشهاده. ما حدش خد شهاده ولا انا محتاجين. قصتنا النهارده بنت عندها 29 سنه بتقول متضايقه قوي على نفسي، فسخت خطوبتي من 4 شهور بس لسه زعلانه. كنت مخطوبه لواحد مطلق ومعاه طفل وانا انسه. الحمد لله بشتغل وعامله دكتوراه ومستقله ماديا، وربنا يعلم انا كنت بتقي ربنا وبعامل ابنه ازاي، وما كنتش معترضه خالص على وجوده معاه. كلامه في الاول كان انه عايز يتجوز تاني ويخلف وهو اللي سعى عشان يتقدم لي واوافق. كلامه على اسباب الطلاق كان انها طلباتها الماديه كتير، وان شغلها اولويه جدا عندها، وانها عصبيه في اسلوبها. ده الاولانيه. ومن ساعه ما خلفت وقتها للولد وشغلها بس. بصراحه كان دايما في حاجه مش مطمنوني منه، مع انه دايما كان فيه اهتمام 24 ساعه والمعامله كويسه. من يوم ما الموضوع بقى رسمي وكل حاجه اتغيرت، وكل كلمه بقولها بحس بحسن نيه بياخدها سوء نيه، ان قصدي طلب مادي من وراه. وحتى لو دي احلامي الشخصيه ان نفسي اسافر بلد معينه في المستقبل، فاكر اني كده عايزاه يدفع لي، مع العلم انا الحمد لله بشتغل وبسافر لوحدي. ولحد لما واجهته انه ما بقاش يسأل عليا ولا بيزورونا، قال عشان انتي واهلك عيلة مادية لما طلبتوا شبكة وفرح ما بين قوسين على قد امكانياته. ولو عايزة نتجوز تعملي حسابك انك لازم تشتغلي وتصرفي على نفسك بعد الجواز، ومفيش خلفة قبل 5 سنين جواز ولا مهر ولا مؤخر. انا طبعا رفضت واخترت اني مكملش، بس زعلانة ايه اللي خلاه يتغير كده فجأة وانا غلطانة في ايه؟ اوحش قصه ممكن تختارها في الدنيا ثوتس بجد. ليه؟ دي اوحش قصه في الدنيا ليه؟ يعني بجد حاسس this happened to like 20 بنت تانيين ساكنين في العماره دي. لا بجد قصدي يعني it's a very repetitive story. يعني راجل حب يخلع مش اكتر. انا حب يخلع ولا هو من الاول اصلا؟ انا I feel فاكس يعني. I feel like ان هو من الاول اصلا في ريد فلاجز، ان هو يقول ان والله مشكلتها كانت ان هي بتهتم بابنه بتهتم ببنته وشغلها. طب ما يعني حاسس فاهم هو بتهتم بيه يعني ده يقصد. ايوه ما مش هي عارف. هو من الاول في مشكله وعشان كده ساب، وبعد كده حس اللي هو انا مش عايز ابقى لوحدي ومعايا ابني، فانا محتاج واحده ما. ان هو بيقول ان مشكلتي ان هي بتهتم بابنها، فاهم؟ فحاسس ان من الاول كان في ريد فلاجز.
صح. انا بتكلم ان اصلا يعني صح كان في ريد فلاجز من الاول، وبعد كده بعد ما ساب مراته او كده حاسس لو انا عايز يعني هو ما كانش بيحب بنت التانية او اللي هو عجباه، ومجرد عايز واحده تملى السبوت يعني. فحس ان اذا انت محتاجه بقى الحاجات البيزك العاديه فاكس، وزي ما عمر قال بقى عايز يخلع يعني. I agree. رهيب. انا هقرا لكم 2 ستوريز، اخر واحده في البودكاست وهقرا واحده بلس 18 دي هنعملها للباتريونز بتوعنا. لو انت وصلت لاخر الفيديو اعمل سكان للكيو ار كود ده. طب ما كده اي حد ممكن بلس 18 ما كده اي حد ممكن. ما هيبعت ريكوست هنتاكد ان هو بلس 18 يبعت لنا بطاقته. ماما هتتفرج بقول ما مش هنبعت لو هنعرف بقى ان هي مش هتبعت هنبعت ريكوست. قصه لايت عشان ننهي بيها النهارده. ست رخمه من الاخر، ست رخمه. تمام. واحده كاتبه في الاول بتقول يا جماعه بصوا انا عملت الاكونت ده على ريدت، اكونت راندوم اسمه ثرو. ماشي ثرو يعني عشان هي ترمي الاكونت. المهم بتقول انا جوزي قال ان انا يعني I am the asshole عشان اللي انا عملته ده، فانا حرفيا عملت الاكونت ده مخصوص عشان اكتب الستوري دي واسالكم واطلع مش ده اسهل واروح اوريها له بالظبط هل جوزي عنده حق ولا لا. سبويلر اليرت لا. المهم الست بتقول انا كنت ماشيه في محل من محلات اللبس كايند اوف تعتبر يعني مش اتس نوت ا تشيب ستوري يعني محل مش ديزاينر بس لبس غالي يعني مش رخيص. المهم بتقول انا ماشيه وشايفه بنتين قاعدين بيبصوا على بوتس ومش عارف ايه، فواحده بتقول للتانيه ده البوت ده غالي قوي. قالت لها لا ما تقلقيش انا كده كده هجيبه بالكريدت كارد بتاعت بابا. جيرل ماث. فالمهم الست اللي هي بطلة القصة يعني استغربت قوي واللي هو قالت ايه ده دي هتشتري بقى البوت ده من ورا ابوها بكارت ابوها ومش عارف ايه. المهم ايه سابت البنت في حالها وراحت جابت حاجتها مع جوزها تدفع عند الكاشير. حظ البنتين دول انه الست وهي بتدفع كانوا قدامها عند الكاشير. فالست بتطلع البنت الصغيره بتطلع الكارت عند الراجل بتاع الكاشير. الست اللي وراها بتقول له ايه على فكره الكارت ده مش بتاعها ده بتاع ابوها وانتوا كده بتعملوا like fraudulent activity يعني انتوا frauds. يعني ايه fraud؟ نصب يعني نصب فانتوا كده بتعملوا نصب. فالمهم البنت قالت لها لا انا يعني انا واخده بيرميشن بتاعت بابايا وانا اصلا بستخدم الكريدت كارد بتاعته عشان هو عنده like credit في الستور ده فانا I'm using الكريدت في الستور وبالكريدت كارد بتاعت بابا بس. ف apparently كمان الكاشير didn't mind ان البنت تستخدم الكريدت كارد بتاعته بس عادي يعني. بس اللي هو ايه هو خاف بقى ان الست دي تعمل حوار ان هو بيخلي حد مش صاحب الكارت هو اللي يستخدم الكارت. فقال للبنت معلش انا اسف مش تقدري تستخدمي الكارت بتاعك. فالبنت قعدت تعيط طلعت الكريدت كارد بتاعتها apparently الليميت بتاعها ما كفاش فصاحبتها كمان طلعت الكريدت كارد بتاعتها عشان يقدروا يجيبوا الايه البوتس. والبنت قعدت تعيط مشيت. فجوزها قال لها هو باين جدا يعني بنت معاها كريدت كارد ابوها والبنت كانت بتطلع بطاقتها للكاشير تقول له بص انا يعني انا بنت حرفيا يعني بس انا مش سرقاه بالظبط. جوز الست بقى هزقها لا يعني الهبل اللي انت بتعمليه ده ومالك ومال الناس ومش عارف ايه بس وبتقول حتى الكاشير نفسه كان متضايق بس ما كانش عارف يتصرف يعني هو هي هاست رو رايت خايف الست تبلغ عنه او حاجه. ورجعت اتخانقت مع جوزها وجايه تسال الناس يا جماعه انا غلطانه ولا مش غلطانه؟ 100% غلطان 100% غلطانه. مش محتاجين نشرح ما اظنش يعني يعني هي مالها يعني مالهاش حتى لو البنت سرقه الكارت هو مين اللي هيتسرق؟ بالظبط هي مالهاش دعوه ولا هي البنت ولا هي الستور. لا ولو الدنيا خلاص يعني كده انا معاك هي مالها. ولو الدنيا جايه قوي بقى وهي عايزه تلعب الرول الفشيخ ف انا سمعت انا كنت قاعد انا سمعتكم بتقول 1 2 3 فغلط انك تسرق وانا اصلا مش مع ده يعني انا ده مش بقول فاهم يعني انت مالك
بس لو خلاص انت عايزه تغلطي كده كده وعايزه بس تاخدي اكت تريحي بيه نفسك فده الاكت. مش ان انت- انت يعني خدتي دبل ستيبس. بالظبط. بجد لو اي حد فيكم بيتدخل في حياه الناس كده ارجوكم اعملوا لنا انسبسكرايب. بس ارجوكم بطلوا تتدخلوا في حياه الناس. او لا او خليكم اعملوا لنا سبسكرايب عشان يعني كده هم كام فولور؟ 83 انستجرام 83 على يوتيوب عندنا 9 سبسكرايب. 9 سبسكرايب. ما فاكس يوتيوب الصراحه. احنا مينلي على يوتيوب. احنا مين على يوتيوب؟ اكشلي لو انت وصلت لحد اخر الفيديو طبعا انت اتبسطت معانا النهارده فاكشلي لايك، ما تعملش شير، خلي الفيديو ده ليك. احنا عايزين يبقى نيش سوسايتي، بس اعمل سبسكرايب، شويه سبورت للشباب الصراحه. عاملين شغل مجهود اكشلي. لا يا جدعان بجد ده فور ريل، زرار الجرس اللي هم بيقولوه ده مش فن بجد. لما ننزل ابيسود عايزينك تعرف، ف يعني شغل النوتيفيكيشن باتن ده بجد بجد بجد. الشباب دي بتتريق علينا بس على فكره يعني. انا اتبسطت قوي النهارده. انا انبسطت معاكم جدا. and I believe we're gonna do this a lot more. بس وانتظرونا في next episode of Untitled Chat. untitled chat. حاجة بس نسينا نقولها لكل اصحابنا، اللي عايز يبقى جاست هوست ابعتوا لنا عشان نظبط مع بعض نعمل ابيسود لذيذة زي دي مع بعض. حلو كده؟ حلو كده. ماشي، هنشوفكم بقى.